السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. هناك العديد من الأماكن حول العالم التي تثير جدلا واسعا، فربما لن تمانع في القيام برحلة إلى قرية غريبة أو جزيرة دافئة وجميلة في وسط البحر، لكن في بعض الأحيان نرغب في تجربة شيء يساعدنا على اندفاع الأدرينالين. فكثيرا ما نسمع عن الأماكن الأكثر رعبا في العالم، ولكن قليلا منا من حاول الاقتراب من هذه الأماكن أو حتى حاول التعرف عليها. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا أماكن مرعبة لا يجرؤ أحد على زيارتها إلا القليل. الذهاب إلى الملاهي ليس فقط لتسلية الأطفال، بل هي تسلي الكبار أيضا. لكن ماذا عن مدينة الملاهي هذه؟ فهذه المدينة الترفيهية لها تاريخ كبير. لم يكن من المفترض أن يكون موقع المدينة في ذلك الموقع. كان يسكن المستنقعات القريبة منها المزارعين الأمريكيين الأصليين. مؤسس المدينة الترفيهية هو ميشيل كلاي، فقد بنى منزل هنا للعيش مع عائلته، لكن الهنود الأصليين لم يرحبوا بذلك، فقتلوا ذات ليلة بوحشية عائلة كلاي. ومن أجل الانتقام قتل كلاي الهنود عندما عاد وعرف ذلك. وفي عشرينيات القرن الماضي تم بناء مدينة ملاهي هنا، وخلال فترة قصيرة وأثناء ركوب الأطفال لعبة الأحصنة مات 6 أطفال في ظروف غامضة، فتم إغلاق المكان على الفور. وأثناء عملية التنقيب بعد إغلاقها اكتشف أن الحديقة كانت تقع على مقبرة هندية قديمة، حيث دفن أكثر من 100 طفل وشباب بها. واليوم يمكن زيارة هذا المكان المخيف مع مرشد سياحي من المنطقة. تقع كنيسة العظام على بعد 70 كيلومترا شرق براغ عاصمة جمهورية التشيك في مقاطعة باراغواي في مدينة سيدليك. كنيسة تبدو أغرب من الخيال، فعمرها أكثر من 1000 عام، واستخدمت العظام التي اكتشفت في الموقع لإنشاء عناصر زخرفية، ويمكنك شراء نماذج هيكلية وجماجم منها بكل سهولة. ويرجع سبب تسميتها بكنيسة العظام حيث قام نحات الخشب فرانتسك رينت بعمل ديكورات من العظام عن طريق رص الجماجم والعظام بطريقة معينة، جعلت منها ديكورات داخلية مزينة للكنيسة لتبدو الكنيسة الأكثر رعبا في العالم. فتتزين ب40,000 جثة بها أهرامات ضخمة من أذرع وسيقان بشرية وأحواض كبيرة تضم رفات البشر. ويبقى السؤال: من أين تلك العظام والهياكل البشرية؟ فتختلف الروايات بين أنهم جثث من ضحايا الحروب الصليبية، وروايات أخرى عن أنها جثث ضحايا الطاعون في أوروبا، وبين روايات تتحدث عن أنها جثث رهبان الكنيسة أنفسهم. فتبدو الكنيسة من الخارج كأي كنيسة، ولكن بعد خطوات من دخولها تجد مناظر مروعة ومرعبة تقشعر لها الأبدان. تعدك حديقة الوحوش في روما الإيطالية بتجربة فريدة بين أكثر الكائنات توحشا وأسطورية على الإطلاق، وتعتبر حديقة الوحوش مكانا ساحرا وإن كان منسيا، وهو مناسب تماما لهواة المغامرة ومحب التاريخ، حيث يعود بهم الزمن إلى 500 سنة مضت، حيث تعود المنحوتات داخل الحديقة إلى القرن السادس عشر، وتستضيفها بلدة بومارازو على بعد 60 ميلا فقط من روما العاصمة. وتم بناء الحديقة عام 1552، وهي الوحيدة في العالم من نوعها. وتقول الأسطورة أن الماركيز فرانشيسكو أورسيني كان رجلا نبيلا حكم المنطقة وكان صاحب الحديقة، فأمر ببناء هذه التماثيل الغريبة على شكل وحوش من الشجر والنباتات تتويجا لحب زوجته الغالية المفقودة. وتم تصميم الحديقة في عصر النهضة وضمت مخلوقات سحرية عجيبة. وبعد وفاة فرانشيسكو تم نسيان الحديقة 400 سنة إلى عام 1954 عندما اشترى جوفاني بيتيني الأرض وأعاد المجد لها. وتضم الحديقة تماثيل مذهلة الارتفاع والإتقان، ويصل عددها إلى 25 تمثالا مختلفا، وتضم أشكالا أسطورية ذات مظهر مخيف، فكل ما بها مثير وعجيب بالفعل.
حديقة فيجو رينكونين مأوى التماثيل العجيبة التي أبهرت العالم بعد وفاة صاحبها. فيجو رينكونين هو رجل عاش حياته كشخص عادي حتى توفي منذ سنوات قليلة، فاكتشف العالم حقيقته بعد أن ودعهم طارقا حديقة ممتلئة بأغرب وأروع التماثيل التي لم يتوقع أحد رؤيتها يوما على الإطلاق، حيث رحل فيجو رينكونين عن عالمنا في سنة 2010 بعد أن ظنه الجميع ذلك العامل الذي لا يقوم إلا بالذهاب للعمل والعودة إلى المنزل، فيما يقوم هو يوميا بإضافة لمساته الساحرة على حديقته المبهرة في السر على مدار نحو 40 عاما، حتى أصبحت معلما فنلنديا خاصا جدا. تحتوي الحديقة المثيرة على منحوتات مريبة ومرعبة بعض الشيء، وبعض أعمال نحتية ركب لها أسنان حقيقية، وقد ظلت الحديقة سرية لعقود طويلة حتى عرف الناس عنها بعد وفاته. هذا الملجأ مهجور منذ وقت طويل ويقع في واشنطن العاصمة، وتم افتتاحه عام 1925، حيث تعرض المرضى به لسوء المعاملة بعد أن تخلى بعض الآباء عنهم بعد أن علموا بإعاقتهم العقلية المستعصية ووضعوهم بالملجأ. لفترة كبيرة كان الملجأ صاحب سمعة حسنة بالفعل، حيث تم إنشاء مجتمع زراعي في مقره، وتمت مساعدة الأطفال للشعور بالحب وتعلم بعض المهارات الأخرى. لكن في ستينيات القرن الماضي انقطع التمويل عن الملجأ، فترك الأطباء الملجأ ورحلوا، وقام الموظفون الجدد بإثارة غضبهم على المرضى الصغار إلى أن أصبح الآن مهجورا. على الرغم من أن جزيرة الثعابين في البرازيل في غاية الجمال والهدوء، إلا أن يسكنها مجموعة كبيرة من الثعابين السامة والقاتلة تصل إلى 4000 ثعبان، خاصة الثعبان الذهبي المسؤول عن 90% من جميع الوفيات الناجمة عن لدغات الأفاعي في البرازيل، ويرجع معظمها إلى تلك الجزيرة المخيفة. والجزيرة تخلو من أي نوع من أنواع الحياة البشرية، حتى أن البحرية البرازيلية تمنع المواطنين والسياح من زيارة باستثناء عدد قليل من العلماء الذين يحتاجون إلى موافقة خاصة. ويصل طول الثعابين التي تحتل الجزيرة إلى حوالي 2 متر، وتفرز سما خطيرا يمكنه قتل شخصين في آن واحد بفضل مفعوله السريع. من أكثر الأماكن رعبا في العالم هي جزيرة الدمية في المكسيك، فهذه الجزيرة ترعب حتى أشجع شخص في العالم، فإذا قمت بزيارتها فتأكد أنه سوف تراقبك أكثر من 1000 دمية تتدلى من الأشجار خلال الجولة. ويأتي اسم جزيرة الدمية منذ القدم لوضع دمية أطفال على أشجارها لتكريم روح فتاة صغيرة ماتت بالبلدة في ظروف غامضة، لتتحول الجزيرة بمرور الزمن إلى مصدر رعب لأهل البلدة بسبب الدمية المشوهة مقطوعة الرأس أو التي فقدت عينيها وبات شكلها مروعا. وفي عام 2001 تم العثور على جثة رجل يدعى دون جوليان، وهو الساكن الوحيد في هذه الجزيرة، طافية على سطح الماء في نفس البقعة التي شاهد فيها طيف الفتاة الغارقة قبل نصف قرن. ولا أحد يعلم على وجه الدقة كيف ولماذا مات دون جوليان. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.